Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Les écoles européennes internationales, section masculine de français, vous dit bonjour. Le stick 1 pour CP et CE1. بالنسبة للمستوى الأول من الستيك 1 شكله زي ما واضح قصاد حضراتكم ومكتوب عليه 1 وبيحتوي على كتيبين. الأول هو للاستخدام داخل الفصل، والثاني هو كراسة التمرينات المخصصة للمنزل، وجزء منها أيضا مخصص في تمرين داخل الفصل. Comment étudier chez soi؟ كيف يمكن للطالب الدراسة بالمنزل من سلسلة لوستيك؟ À la maison, l'élève peut faire des tâches proposées au cahier d'activité sur Windigo. Pour que l'élève puisse pleinement profiter de ces activités, elle est appelée à utiliser les supports que la section masculine de français lui a gratuitement fournis. Des sources variées, des activités interactives sur Windigo et aussi le site web de l'école. Video classe inversée contient le vocable prononcé en français, dégagé de chaque leçon et traduit en anglais, des actes de communication, de la grammaire et une explication et un résumé de chaque cours enseigné. يمكن للطالب أن يدرس بصفة أساسية من كراسة الأنشطة كده اكتيفيتي بعد طبعا ما تعلموا في الكلاس مع التيتشر. يبقى إذا كراسة الأنشطة هي صفة أساسية لازمة في المنزل للمذاكرة، وكذلك الأنشطة المختلفة اللي بيضعها كل مدرس على منصة تعلم وينجيجو، وهي أنشطة طبعا تناسب كل الاحتياجات. ولكي يستطيع الطالب الاستفادة القصوى وفهم هذه الأنشطة يجب عليه الاستعانة أيضا بالوسائل التي وفرتها له مجانا المدرسة قسم اللغة الفرنسية بنين، وهي كالتالي: هناك مصادر متنوعة بتوضع على منصة تعلم وينجيجو بصفة أسبوعية، وأيضا على موقع المدرسة، وكلها أنشطة تفاعلية. هناك أيضا فيديو أسبوعي يسمى كلاس انفيرسي أو استراتيجية الفصل المعكوس، وهو يلخص ما تم شرحه وتدريسه طوال الأسبوع. إذن فهو يعتبر مرجع أساسي للطالب كي يرجع له كما يتراءى له، لأنه ملخص لما تم تدريسه طوال الأسبوع بأسلوب سلس ومنظم باللغة الإنجليزية والفرنسية، ويحتوي أيضا على شرح مبسط لكل درس وكلمات منطوقة باللغة الفرنسية ومترجمة باللغة الإنجليزية لكل درس، وأيضا مواقف اتصالية ومحادثات يحتوي عليها الدرس، وكذلك بعض من القواعد الهامة، ثم مجموعة من تمارين تطبيقية على وينجيجو. بالإضافة لذلك هناك أيضا وسائل سمعية وبصرية لكل درس بها نطق الكلمات والمحادثات. إذن الأساس هو الكيد اكتيفيتي كراسة الأنشطة، بالإضافة للفيديو اللي بيوضع على الوينجيجو والتمارين الأنشطة المتنوعة. Où et quand trouver ces supports؟ طيب أين ومتى نجد هذه الوسائل؟ À titre hebdomadaire, l'élève peut trouver ce support pour chaque leçon sur Windigo ou bien site web de l'école ou selon l'orientation donnée au plan hebdomadaire. بصفة أسبوعية يحصل الطالب على كل هذه الوسائل ومصادر التعلم لكل درس عن طريق منصة تعليم وينجيجو أو موقع المدرسة أو حسب ما يكتب في الخطة الأسبوعية على موقع المدرسة. كويد دي كويز دي ليكزامان. طيب ماذا عن الكويز والاختبار إن وجد؟ طبعا امتى نعرف عندنا كويز او اختبار؟ برضو بنراجع الخطه الاسبوعيه، بيكتب فيه عندنا كويز الاسبوع القادم او اذا كان فيه اختبار شفوي، فاذا لازم الطالب مرجعيته هو الخطه الاسبوعيه. الكويز او الاختبار ان وجد في الخطه الاسبوعيه فهي في الاصل بتقيس ايه؟ لغه، اذا تقيس ما تم تحصيله في مهارات اللغه الاربعه الاساسيه في الفهم السمعي والكتابي، كذلك التعبير الشفوي والتعبير الكتابي. لذلك يكفي الطالب اتقان ما تم تدريسه في كراسة الأنشطة كايد اكتيفيتي، دي الأساس يا جماعة، وكذلك الرجوع إلى جميع الفيديوهات اللي تم إصدارها بصفة أسبوعية. يبقى في مصدرين للكويز والإكزام أساسيين. إن كان المدرس أو التيتشر هيزود أوراق عمل مفيش أي مشكلة، ولكن الأساس هو مصدر الكويز والإكزامان الاختبار هو كايد اكتيفيتي بلس فيديو كلاس انفيرسي. فيديو اللي يصدر بصفة أسبوعية اسمه كلاس انفيرسي الفصل المعكوس، اللي هو تلخيص ما تم شرحه طوال الأسبوع، وكذلك الكايد اكتيفيتي هم دول مصدر أساسي للكويز والإكزامان. La nature, l'objectif du quiz et des examens. دلوقتي هنتكلم بقى عن طبيعة يعني نوع وهدف الكويزز والإكزامان الاختبارات.
عندما يعلن في الخطة الأسبوعية إن في كويز، بيعلن مصدر الكويز منين، سواء كان من الكايد اكتيفيتي أو سواء كان من الفيديو اللي احنا بننزله. فإذا احنا عندنا في نوعين من الكويز وفي نوعين من الإكزامان. فعندنا كويز أو إكزامان إكري يعني تحريري، وفي عندنا كويز أو إكزامان أورال شفهي. La dictée et les activités parascolaires du français. الإملاء وأنشطة اللغة الفرنسية اللصفية. Chaque leçon contient une phrase de dictée par l'écrit. كل درس بيحتوي على جملة مخصصة للإملاء، يجب على الطالب أن يحفظها جيدا، طبعا كتابة ونطقا. Cette dictée est annoncée au blanc hebdomadaire pour que l'élève l'apprenne au dernier cours de la semaine ou selon l'orientation du prof. يتم الإعلان عن هذه الجملة الإملائية في الخطة الأسبوعية وكتابتها في الخطة الأسبوعية، ويتملاها الطالب غالبا في الحصة الأخيرة من الأسبوع التي يتم في الإعلان عنها، أو حسب تعليمات المعلم. يعني ممكن المعلم يتراءى له أن الفصل من الفصول وليس كل الفصول ما أخدش وقت كافي عشان يذاكر الإملاء، فممكن يأجل الإملاء لهذا الفصل على سبيل الاستثناء. ولكن القاعدة أن بيتم إعطاء الإملاء للطالب في الخطة الأسبوعية، ويتم تدريب عليها في أثناء الحصص اللغة الفرنسية وكذلك الفيديو المخصص، وفي نهاية الأسبوع بيعطى للطالب هذه الجملة الإملائية في الفصل كي يتملاها. La dictée n'est pas notée. C'est pour maîtriser la compétence de la production écrite chez l'élève. ليس للإملاء درجات نضعها في دفتر درجات الطالب، لا، ليست عليها درجات، ولكن أهميتها لإتقان مهارات التعبير الكتابي. يعني احنا ما بنخوفش الطلبة من الإملاء وينقص درجات، ولكن هي مهمة جدا جدا لتكملة واستكمال إتقان مهارات التعبير الكتابي، وبدونها هنلاقي الطالب طبعا عنده خلل في الكويز وفي الإجزام. Comment se communiquer؟ كيفية التواصل في قسم اللغة الفرنسية تحديدا. Pour vous adresser au coordinateur pédagogique de français, Monsieur محمد فاروق، يمكنك التواصل مع المشرف التربوي مباشرة لقسم اللغة الفرنسية، هو مسيو الأستاذ محمد فاروق، عن طريق سواء إيميل أدرس، سواء الإيميل الرسمي الخاص بي مكتوب قصاد حضراتكم، أو عن طريق الواتساب بس حتى الساعة 8 مساء، وطبعا سيتم الرد لاحقا على الرقم الآتي، أو طبعا n'importe quel canal de communication délicat comme téléphone, comme mail adresse, comme website, n'importe quel moyen de communication، أو عبر قنوات التواصل الرسمية للمدرسة من هاتف أو بريد إلكتروني إلى آخره. Donc à la fin et au début de cette année scolaire, au début de la rentrée, la section masculine de français souhaite une année scolaire très laborieuse à vos enfants.